سلام حبيباتي، j'espère كامل تكونوا ملاح. Bon البنات، هنا راح ندير معكم طاجين زيتون. راكم تشوفوا البنات اليامات الاخرين تاع رمضان، عيينا، درنا كلش، طيبنا كلش. هنا راني نقلي في الحريره، درت حريره اليوم، نهار نديرو شوربة نهار نديرو حريره. Voilà، درتها هنا، خفتها تلصق، راكم تعرفوا هاد القدور تاع الطين تمتم يلصقوا. Voilà البنات، كيما راكم تشوفوا هنا البصل، الدجاج ديالنا، جيبوا les morceaux تاعكم تاع الدجاج ديروهم. و surtout البنات هنا كي تمرقوا في هاد القدور تاع الفخار، كي تمرقوا مرقوا بالماء سخون باش ما تترتقش معكم البنات وتزيد تشد لنا، parce que طيابها بزاف بنين. انا généralement نحب نطيب فيها، رمضان ولا بلا رمضان. هنا البنات ديروا les épices تاعكم، كركم، اللي يحب قرفه يدير شوية قرفه وشوية فلفل الكحل. حنا ما ناكلوش قرفه، صافي ما نحبوش ريحتها في الماكلة. ناس داري ما يحبوش ريحتها في الماكلة. Voilà، انا نديرها في داري نديرها، بصح هنا في دار عجوزتي ما نديرهاش. L'essentiel البنات، كيما تحبوا، هنا كركم، فلفل كحل، شوية كمون اللي يحب. Voilà البنات، هنا نغطيوها نخلوها تتقلى بعقلها، ما ونقصوا النار، ما نخلوهاش، نخلوها petit feu، ما نزيدوش، ما نزيدولهاش بزاف. Voilà البنات كيما راكم تشوفوا هنا بعد ما تقلات معنا نكونوا déjà غسلنا الزيتون. البنات انا الزيتون ما نغليهش، نديرو directement، ما نحبش نغليه، نغسلو 3 خطرات 4 خطرات ولا نخليه في الماء، من بعد كي نجي نديرو نصفيه باش نغليه، ما نحبش نغليه. Voilà البنات، تكونوا قطعتوا زروديه تاعكم. Voilà كيما راكم تشوفوا هنا درت الزروديه تاعي، زيدوا ديروا الزيتون تاعكم وخلوهم يتقلاو شوية. Après البنات غطوهم خلوهم يتقلاو، كي تشوفوهم يتقلاو مرقوا بالماء سخون. واللي يحب يزيد مكعب الدجاج يزيد. هنا جاب لي ربي درت بزاف، الزروديه كثرت، sinon راني نشوف هاد القدرة ماشي غامقه مليح، لو كان خير درتها في قدره واحدة اخرى، معليش راحت لي. المهم البنات راكم تشوفوها كي شغل راهي صغيرة، بانت لي صغيرة القدرة. L'essentiel البنات صافي كي دوزنت ما قدرتش نزيد نبدل خلاص. المهم البنات هنا مرقو. وغطوها وخلوها طيب بعقلها. كي طيب البنات نقدموها مع les frites. هنا زدت مكعب الدجاج، تحبوا تزيدوا les frites معاها زيدوا، تحبوا تاكلوها هكاك طاجين زيتون كلوها هكذاك. المهم البنات شوفوا هنا كيفاش خرج لي ما شاء الله. حكمت هذاك الدجاج نحيته قليته عاودت رجعته. صحة فطوركم.